عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير على خير. اليوم غوسيت جديده كي قلت لكم راني رجعت يوتيوب غادي نحاول ندير لكم بزاف ديال لي غوسيت ودابا غادي نخلي لكم لي غوسيت سويت لي ميساج ديالكم باسكو اشاك فوا كتكتبوا لي ديري لنا هاد لا غوسيت وهادي راه غير فريمون ما لقيتش الوقت، مي ان شاء الله جو في فير بلوس ديفور باش انني ندير لكم دي فيديو بحال هكا. دونك اخر ميساج كان وصلني sur انستغرام انني بارطاجي معكم لا غوسيت ديال هاد لو فريزي. دونك قلت لي نبارطاجي معكم لا غوسيت ديال الفريزي اللي كنت لا سيمين باسي درتو غير اليوم بدلت فيه غير الشوكولا اللي درتو من الفوق هو اللي بدلتو لا تكستور ديالو اولا بلوتو لا كولور ديالو وصافي باش يعطيني هكا ان اسبي ان بو ماربري وصافي، يعني غير الديكور هو اللي بدلتو مي سينون سي لو ميم. دونك الا كنتو شفتو دي غوسيت عندي وكنتو باغيين هكا لي ندير لكم فيديو اون ديتاي نيزيتي با انكم تقولوها لي صافي. ويلا نخليكم دابا مع لي زانغريديون ومع الطريقه ديال التحضير. pour la génoise غادي خصنا هو المهم لا جينوز هي لا باز ديال لو غاتو. دونك هنا عندنا انتر 80 و 90 غرام ديال السكر، 120 غرام ديال الفرينه، وعندي 4 البيضات، وعندي 2 ساشي ديال لا فاني اي اون بانسيت سيل. و pour la crème عندنا الماسكاربون ولا كريم فلويد دونك يكون فيها 30 ولا 35% ديال المواد الدهنيه. دونك هادي كاين بزاف كيجيوني بزاف ديال لي كيسيون سور انستغرام، كاين بزاف البنات ما كيعرفوش كال كريم يوتيليزي بور هاد لي غاتو. دونك انا هنا غادي نوريكم دو تيب دو كريم. دونك عندي لا كريم فريش هكا هادي ابيس، يعني هادي فاش كتحلها نحلها كوميم باش تشوفوا لا ديفيرونس. هادي ابيس بحال هكا، هادي ما كتمونطاش، هادي كنخدموا بها دي غوسيت سي سوا كنطيبوا بها اولا كنخدموا بها جون هكا لا بريوش ولا دي فوا كاين دي غوسيت ديال الكيك كدير فيها. دونك هادي ماشي هي اللي كتمونطا بور لي غاتو. دونك باش تعرفوا لا ديفيرونس ميم سي تقولوا لي فيها وي فيها 30% ديال لا ماتيير غراس، نون سي با سا، هادي الي ابيس، هادي ما كتمونطاش، يعني الا درتوها في هاد لا غوسيت هادي ما تصدق لكمش لا غوسيت. اي هادي هي اللي كنخدموها. دونك هادي فلوريت، هذه هي لا ديفيرونس انتر لي كريم. هذه ليكيد وفيها 30% ديال المواد الدهنيه، 30% دو ماتيير غراس. فوالا ديال لا ديفيرونس. دونك بور لي غاتو تو سكي هكا غاتو فيهم لا كريم هكا شانتي سي سا، هذه هي كتمونطا اون كريم شانتي. Voilà, donc pour la crème, c'est-à-dire 250 g de mascarpone, 250 g de la crème mascarpone, ou 250 ml de crème fleurette entière. Il y a 30 ou 30% de matière grasse. 50 g de sucre, ou je vais sucre de vanille, ou je vais de la vanille poudre, c'est facultatif. Et pour imbiber le sirop, donc هنا عندي بحال هكا une tasse فيها un peu de lait شويه ديال الحليب مع un sirop. Le sirop ça soit la fraise ou la des fruits rouges. donc انا عندي هذا هو اللي خلطته شويه مع الحليب pour imbiber le biscuit ديالنا. دونك اول حاجه غادي نديروها هي غادي نخدموا لا جينواز وغادي نديروها طيب في لو مول ديريكت وابري غادي ندوزو ليتاب سويفونت. دونك ان بول كيكون نقي كنديروا لي زو avec le sucre. كنديروا البيض والسكر وكنضربوهم حتى هاد الخليط ديالنا كيولي بيض. غادي نديروا فيتاس موين تقريبا 6. une fois que le mélange ديالي كيولي بحال هكا بحال لا موس. دونك نسيت نقول لكم لا فاني تزيدوها. فوالا à cette étape, maintenant, on ajoute la farine. La farine et une pincée de sel. Bon, avec une maris, on mélange délicatement. دونك هاد لي مول ما كيحتاجوش اننا نديروا لهم الزبده اولا الفرينه. دونك هاد لا بريباراسيون ديالنا ما كتلصقش فيهم.
et on met au four تقريبا 10-15 دقيقة 10 à 15 minutes maximum. Et après on fait un test pour voir si le cake est cuit ou il manque de cuisson. D'abord de la préparation de la garniture du gâteau. تقريبا 250 ml ديال la crème. La crème ça تكون vraiment بارده مزيان. Doit être très froide avec le fouet froid et on commence à fouetter. هنا كيف ما كتشوفوا لا كريم باقي ما شدات راسها كنزيد الماسكاربون هاد ليطاب هادي et on fouette à nouveau حتى كتشد راسها وتكون عندي une texture ferme mais pas comme du beurre. On arrête de fouetter. Voilà. هادي la texture. Voilà. Pas comme du beurre, يعني une crème montée. وكنديرها في الفريغو لو طون اللي لو كيك ديالنا اولا لا جينواز كتوجد وكتبرد. Donc انا هنايا درت لا جينواز ديالي في لو مول باسكو سي بلو براتيك حيت هذا هو لو مول اللي نمونطي فيه لو غاتو. دونك ابري الا بغيتو بحال اون بلاط بحال هكا وديروا فوق منها لو بابي كويسون دونك كتيطاليو هذيك لا جينواز ديالكم ابري كتقطعوها على حسب هذا لو مول اللي عندكم اللي غادي تخدموا فيه لو غاتو ديالكم. دونك هنا اون ليس refroidir و ابري اون va la couper sur 2 اولا 3 على حسب. Donc là, je vais vous montrer en détail les étapes du montage du gâteau parce que vous êtes plusieurs à me le demander sur Instagram. À chaque fois que je vous dis qui veut dire le chocolat comme ça net sur le gâteau et tout. Donc j'ai nettoyé le moule. On va prendre du chocolat blanc. J'utilise Hadi ou là une autre marque Taya Zouina pour mes gâteaux. Donc je vais prendre le chocolat. Donc soit bain-marie, soit le micro-ondes. Donc là je vous montre en détail كيفاش غادي ندير le montage ديال le gâteau. Donc كيف قلت لكم هنايا عندي du chocolat blanc وكناخذ منه une petite quantité, c'est juste pour la décoration, ça reste facultatif ديروها اون. Donc je prends mon pinceau et je mets le chocolat sur toute la surface ديال le moule. D'abord ça avec le moule ديالي bleu chocolat fondu غادي نديرو في الكونجيلاتور واحد 3-4 minutes ونخرجو. Donc voilà le chocolat bien pris au congélateur. Donc je prends ma crème et je mets sur toute la surface. انا من الاحسن كنخدم هاد لا بوش ادو باسكو سي بلو براتيك. دونك كندير مزيان هنايا سور لا سورفاس كامله. Et là, je vais mettre un sirop. Là, le sirop, une confiture, ça fait maison. Donc, je vais le sirop d'yalha. Et je vais le sur la crème d'yali. Là, la première couche de génoise qu'on va imbiber. On appuie un peu sur les côtés de la crème très bien le gâteau.
كنديروه في الكونجيلاتور pour 5 minutes. Le démoulage il est vraiment زوين بزاف. parfait, le résultat magnifique ديال le gâteau كيف ما شفتوا. voilà يعني كيف ما شفتوا le gâteau يقدر يوجد vraiment في وقت قصير بزاف. يعني دغيا كنوجدوه ونقدروا نخلوه بحال هكا في الفريغو حتى كيشد راسو مزيان من الداخل. لو مارك غير هكا كولور راه ماشي ضروري جوست زعما ان بلوس وصافي. يعني هكا كنبارطاجي معكم هكا افكار ديال الديكور اوسي. فوالا دونك الا سولتوني بور شوكولا روز سي سوا كتكون عندكم لو شوكولا على فريز. راه كاينين دي مارك اللي كيديروهم. انا سوفون كتكون عندي شوكولا على فريز اولا كتاخذوا ان كولورون سبيسيال شوكولا. انا نوريكم حيت تقدروا تسولوني عليه. انا كناخذ هاد ويلتون هذا سي ان كولورون اللي فيه الزيت دونك سبيسيال شوكولا. La recette elle est magnifique. كيف قلت لكم انا ما تسنيتش عليها. راه درت معكم الفيديو فريمون في هذا الوقت كامل. يعني ما تسنيتش عليها يلا يعني صايبتها ودخلتها شويه الثلاجه لو طون باش جمعت روينتي ايتو وصافي. راني حليتها باش تعرفوا الانتيغير كيفاش كيجي. راه كتجي فريمون اكسترا. ديجا البنات اللي داخلها عندي راه عجبتهم بزاف. سي بور سا سي اون ريسيت اللي كنديرها يعني فريمون بزاف كيف كيقولوا سلاك لوحاي. فوالا دونك الا جربتوها ما تردوش انكم تسيبطوا لي لي روتور ديالكم كم سا نبارطاجيهم وباش تدعموني وباش نزيد في القناه ديالي ونزيد تعطوني بلوس دو كوراج انني نبارطاجي معكم هكا دي شوز اللي كديمونديهم مني. الا كنقول لكم نهاركم مبروك. ا تري بيانتو ان شاء الله.